تشك فيها، اللي شتيها ما تبقاش تشك فيها. الا قلت لك النواره ديال القرنينه راها زينة، والله صحيبي النواره ديال القرنينه راها زينة، وها هي غندي منها لا ما يعد ولا يحصى. غنديها وقلت لكم كالعودة 1000 مرة، كنقول لكم هاد العشوب والله ما كنشريهم، هذا رزق الله جابوا الله. وهذا العام راه صبت الشتا وناضوا شي عشوب، قلت لك اللي ما ناضوش في التسعينات والثمانينات ما ناضوش هاد الاعشاب، شي اعشاب ناضوا انا لقيتهم عشابه ما كيعرفوهمش، ملي غنحطهم غيتصدموا. شي العشابه اللي عندهم 20 عام في الحرفة والله ما كيعرفوا هاد الاعشاب، ما كيعرفوهمش، كيعرفوهم غير العشابه اللي عندهم 50 عام و70 عام و80 عام في الحرفة، ماشي في العمر ديالو، في الحرفة، باش تعرفوا واحد القضية. وبالنسبة لهاد النواره ديال القرنينه، ها هي النواره ديال القرنينه، غنوريكم الطريقة ديال الاستعمال ديالها. هاد النواره ديال القرنينه مزيانه لاي واحد عنده المراة زينة وبنينه وناضيه في الكوزينة وحنينه، وبغى يدير شي عشبه اللي تخليك تحويها ديما، خذ النواره ديال القرنينه، خذ النواره ديال القرنينه، والله اصحيبي تتحويها ديما، وديما تقول لي راه القرنينه راها بنينه وراها زينة. غتشكرني على هذه الوصفة، شي هذه الوصفة غتشكرني عليها، غتشكرني عليها. العروبية الناس اللي في الداخل، الا عندكم غير السمن ديال البقر، الا عندكم غير السمن ديال البقر وهاد النواره ديال القرنينه غتهنيك من هذا المشكل اللي قلت لك، هذا المشكل ديال القذف السريع والمشكل ديال التقيه ما بقاش عندك، غير السمن، غير السمن ديال البقر والنواره ديال القرنينه. والناس اللي في الصحراء راه الدروه ديال الجمل صالحه مع النواره ديال القرنينه، والناس اللي في الداخلة راه الزيت ديال الحوت الازرق راه دقه بطلة مع النواره ديال القرنينه. الا كنقول لك شي وصفه اللي garantie، جربني واش انا عشاب ولا كذاب، جرب هاد النواره ديال القرنينه وغتجربني واش انا عشاب ولا كذاب. هاد النواره ديال القرنينه الله يعمرها دار، بنينه وزينه في كل شيء.